السلام عليكم ورحمة الله. طلاب المرحلة الثالثة كلية طب الأسنان جامعة العين. نكمل محاضرتنا السابقة اللي تناولنا بها موضوع ال Classification of Crowns. أخذنا ال First Classification اللي هو الفول metal crown، أخذنا ال Advantage و Disadvantage، وأخذنا ال Indication Contra Indication. كذلك أخذنا ال Preparation of full metal crowns، ركزنا على types of bear، قلنا rounded and bears أو rounded and diamond bear. راح ينطينا finishing line المطلوب للفول metal crown. احنا هسه المحاضرة إن شاء الله راح نكمل ال classification التايب 2 والتايب 3. نجي للتايب 2. احنا قلنا حسب ال classification according to the materials. الفول metal first classification. ال classification الثاني اللي هو ال combination of two materials اللي هي ال porcelain and metal. راح نسميه porcelain fused to metal crown. This crown has two materials. First materials اللي هي الميتال، two materials اللي هي البورسلين layers. The porcelain fused two metals crown consists of ceramic layers bonded to the thin cast metal coping. الفيرست ماتيريال احنا راح تكون هي الميتال ماتيريالز اللي راح تكون ككور كماتيريالز نسوي لي كفر للتوث، بعدين نسوي لها layering او covered by aesthetic materials اللي هي السيراميك layers. شنو الفائدة انه نسوي combination of two materials؟ الفائدة كالآتي، إنه نحصل strength and accurate fit of cast metal coping. الماتيريالز الأولى اللي هي الميتال راح تعطيني strength، راح تعطيني accuracy. الماتيريال الثانية اللي هي السيراميك layer أو البورسلين layer أو الأكريليك layers، هاي راح نحصل منها الكوزمتيك أو نحصل منها الاستاتيك. يعني الادفانتج of porcelain fused to metal أو ال combination of two materials إنه نحصل السترينث من الميتال، نحصل الاستاتيك والكوزمتيك منين؟ من السيراميك. الفرق هسه حسب الماتيريالز عن الفول ميتال، انه الفول ميتال هو فقط ماتيريال واحدة حصل على السترينث من الميتال. البورسلين فيوز تو ميتال راح نحصل على تو ادفانتج، السترينث راح نحصلها من الميتال، والكوزمتيك او الاستاتيك راح نحصلها من الماتيريال الثانية اللي هي البورسلين او السيراميك. Indication, first indication, two teeth need to be completely covered for aesthetic demand. البورسلين fused metal الأوفر advantage عن الميتال أنه أكثر aesthetic أو أكثر مقبولية من البيشنت مالتي. يعني كمثال إذا عندي بيشنت وعنده مثلا missing الأبر سنترال أو الأبر لاترال، وأنا أقدر أسوي له بريدج أعوض له السن المفقود. فإذا كان عندي two materials، عندي metal وعندي porcelain fused metal، أكيد راح أختار شنو؟ البورسلين fused to metal، لأن هو more aesthetic من الميتال. قلنا احنا الميتال ينطيني strength، لذلك انا استخدمه دائما بالبوستيريور تيث. البورسلين فيوز تو ميتال لا، راح ينطيني الاستاتيك، لذلك انا استخدمه بالانتيريور تيث.
2 retainer, 4 fixed partial denture, 3 similar to these of metal أو full metal crown. نفس الانديكيشن مال الفول metal crown نقدر نعطيها أو نعكسها على البورسلين fused to metal. الانديكيشن مال الميتالز اللي قلنا مثلا بيش توث مسوي له روت كانال تريتمنت، حشوة جذر، أو توث بلارج ريستوريشن، لارج أملغام، لارج كومبوزيت، حتى أسوي له بريزرفيشن أو أسوي له حماية من الفراكشر، راح أسوي له covered by الميتال كراون. هنا نفس الشيء أيضا أسوي له covered by porcelain fused to metal. بس الانديكيشن الأهم للبورسلين fused to metal هو الاستاتيك. هنا example for used للبورسلين fused to metal كاستاتيك choice، خاصة بالانتيريور teeth. اضطر انه استخدم البورسلين fused to metal او استخدم الأول سيراميك كراون. ما راح استخدم الميتال كراون بسبب ان الميتال كراون هو عبارة عن معدن وما راح ينطيني خاصية الاستاتيك. نجي للكونترا انديكيشن. First contraindication للبورسلين fused metal هو teeth with large bulb because of possibility of bulb exposure during preparation. النقطة الأولى جدا مهمة ولازم نركز عليها. ليش إنه teeth with large bulb راح يصير بي exposure إذا سوينا preparation للبورسلين fused to metal. السبب إنه البورسلين fused to metal have two materials، الميتال and السيراميك. هاي two materials يحتاج إنه أسوي preparation، أسوي space كافي لهاي two materials أكثر من الميتال كراون. الميتال كراون فقط material وحدة، ما أحتاج أسوي space كافي وآخذ من السن preparation أكثر. هذا السبب أنه بالبورسلين fused to metal أنه أسوي reduction أو أسوي preparation أو أسوي تحضير أكثر، لأن عندي two materials metal and ceramic. فهذا الكونترا انديكيشن الأول أنه بالبيشنت جماعة اللارج bulb، خاصة اليونج بيشنت اللي أعمارهم صغيرة، يكون البلب chamber large وراح يصير عندي exposure خلال عملية البريباريشن. الكونترا انديكيشن الثاني الانتاكت بوكال وولز. إذا البوكال وول انتاكت وساوند ما بي فلينج ما بي كيريز، هنا راح يكون كونترا انديكيشن. طبعا هنا نقدر نستغني عن البورسلين فيوست ميتال بكراون ثاني مثلا الثري كوارتر أو الأولد سيراميك ريستوريشن. الكونترانديكيشن الثالث more conservative retainer can be used، اللي نقصد به الثري كوارتر، teeth with short crown. contraindication الرابع teeth with short crown. نفس contraindication الأول، أنا عندي short crown وعندي two materials يحتاج لها more preparation more space حتى يقابل لي ال two materials والthickness مالتهم. يعني إذا tooth short crown راح أقول ما أقدر أسوي له porcelain fused to metal، يعني porcelain fused to metal تحتاج preparation أكثر لأن تحتوي على two materials. نفس فكرة النقطة الأولى، إذا teeth with large bulb chamber مثلا patient young عمره 18 19 20 25، ذول يكون البالب chamber مالتهم large، فما أقدر أسوي لهم البورسلين fused to metal لأن يحتاج more preparation.
الكونترانديكيشن الخامس patient with bad oral hygiene، وهذا يعتبر contraindication لكل types of crowns سواء metal porcelain fused to metal أو ceramic. contraindication يركز على نقطتين: teeth with large bulb chamber ليش ما نقدر نسوي له porcelain fused to metal، والteeth with short crown أيضا ليش ما نقدر نسوي له porcelain fused to metal. نجي للادفانتج and disadvantage. الادفانتج مثل ما قلنا لأن porcelain fused to metal have two materials ceramic and metal، لذلك this type has the strength of porcelain fused to metal and aesthetic of all ceramic crown. يعني اللي نقصده انه البورسلين fused to metal اخذ السترنث من الفول ميتال واخذ الاستاتيك من الاول ceramic crown. disadvantage of porcelain fused to metal: first disadvantage انه نسوي removal للتول structure اكثر من بقية الكراونز، اكثر من الفول ميتال، اكثر من الاول ceramic restoration، بسبب انه two materials ويحتاج preparation وspace اكثر. 2 subject to the fracture. ليش؟ because of brittle natures of porcelain. البورسلين او الاكريليك او السيراميك هاي الماتيريال تعتبر brittle material، يعني material هشة دائما يصير بيها fracture إذا تعرضت إلى فورس عالية. الشيد selection can be difficult. عملية أخذ لون أو الشيد of the tooth يكون difficult. disadvantage الرابعة inferior aesthetic compared to the porcelain jacket crown. اللي نقصده بهاي النقطة إذا قارنا البورسلين fused to metal ceramic restoration أو للجاكيت كراون أو البورسلين كراون راح يكون inferior aesthetic. النقطة الخامسة more expensive، يكون مكلف أكثر من الميتال كراون. نجي هسه للsteps in the tooth preparation. إذا أريد نسوي preparation التوث ونحضره للبورسلين fused to metal، احنا قلنا الميتال أو الفول ميتال كراون نستخدمه للبوستيريور، البورسلين fused to metals نستخدمه أيضا للانتيريور وللبوستيريور. فراح نسوي preparation للانتيريور teeth. راح نبدي الستيبس الانسايزال سيرفيس، بعدين للبوكال سيرفيس واللينجوال سيرفيس والبروكسيم. الفيشل سيرفيس راح يكون عندي او الانسايزال ايدج بالبداية راح يكون الريدكشن مالتي 1.5 ملم. الفيشل سيرفيس او البوكال سيرفيس تقريبا من 1.5 ملم الى 2 ملم. اللينجوال سيرفيس راح يكون 1 ملم الى 1.5 ملم. البروكسيمال سيرفيس يكون نص ملم الى 1 ملم. نجي للبريبريشن requirement. اكو نقطتين نركز عليهم بالبريبريشن مال البورسلين fused to metal. اولا deep facial reduction، enough space for metal and ceramic. قلنا احنا البورسلين fused to metal من اسمه عندي بورسلين وعندي metal، يعني two materials لازم اسوي deep facial reduction حتى اضمن انه يصير عندي enough space للميتال او للسيراميك. الريكوايرمنت الثاني انه reduction للother surface اللي هو
البروكسيمال سيرفيس يكون similar مشابه للفول ميتال كراون على بقية السيرفيسات. الفرق انه بالديب فيشل ريدكشن على البوكال سيرفيس او على الفيشل سيرفيس مال التوث راح يكون ريدكشن اكثر حتى نوفر سبيس للميتال ونوفر سبيس للسيراميك. هسه نجي للتوث preparation بالانتيريور teeth. احنا قلنا the same principle of preparation that followed during the full metal crown، نفس الخطوات اللي استخدمناها وحكيناها بالمحاضرة السابقة خلال عملية preparation مال الفول metal crown راح نستخدمها preparation of porcelain fused to metal، ما عدا except نقطة واحدة انه قلنا بالبوكال preparation او بالفيشل preparation راح شو نسوي deep preparation او deep reduction حتى نضمن انه نوفر space كافي للتو materials. الانسايزال surface reduction 2 mm should be removed for incisal clearance. 2 ملم شنو الفائدة انه نضمن 2 ملم نسوي reduction للانسايزال edge؟ first قلنا احنا عندي 2 materials اللي هي الميتال والبورسلين. النقطة الثانية حتى اضمن جمالية الكراون اللي احنا او شفافية الكراون اللي سميناها translucency of restoration. فنبدي مثل ما بدينا بالفول ميتالز، راح نحدد البير مالتنا اللي نستخدمه ونسوي شي حكيناه بالمحاضرة السابقة اللي هو الدبث orientation groove. قلنا الدبث orientation grooves راح تشتغل كجايد او تشتغل كريفرنس حتى يحدد لي الدبث مال الريدكشن مالتي او مال التحضير. اذا سوينا reduction او سوينا تحضير للسنو without depth orientation grooves، ايش راح يصير عندي؟ راح يصير يا اما over reduction يعني اخذ اكثر من السن، او under reduction انه اخذ اقل من الكمية المطلوبة، بالاضافة الى التايم راح يكون اكثر لأن راح تستغرق وقت أطول عملية إنه تشيك هل أنت مسوي ريدكشن صحيح أو لا. البير اللي راح نستخدمه هو الفلات and taper diamond bear used حتى نحصل على الشولدر finishing line. الابليكيشن مال البير راح يكون parallel to the incisal inclination خلال during the incisal reduction. إذا أريد نسوي incisal edge reduction نخلي البير مالتنا parallel موازي للinclination للميلان مال incisal edge ونسوي reduction. طبعا هنا الinclination مالتي راح يكون bilaterally inclined بالmaxillary teeth أو maxillary incisor and labially inclined بالmandibular incisor. إذن الincisal reduction أول شي نسوي 2 millimeters tooth structure should be removed. نشيل 2 millimeter من الincisal edge. البير اللي راح نستخدمه الفلات اند تيبر دايموند بير. شو راح نخلي البير حسب الانكلينيشن مال الانسايزال ايدج، follow the inclination of the incisal edge ونسوي reduction. The depth orientation grooves 2 mm in the depth are made on incisal edge. نستخدم الفلات end taper bear parallel للincisal
inclination of incisal edge. بعدين the two structure between the depth orientation groove should be removed using the same burr. الانcisal clearance, then check eccentric and eccentric occlusal relation. نشيك السبيس اللي حصلنا عليه بعد الانcisal reduction، نشيكه بالcentric and eccentric occlusal relation. كملنا الانcisal edge reduction. هسه نتحول لللابيال surface reduction أو الbuccal surface reduction. Because of the anatomy of the tooth labially, it should be reduced in the two plane أو two geometric plane of the labial surface. اللابيال surface راح نقسمه إلى two plane، مو بلين وحدة، أو نقسمه إلى منطقتين. المنطقة الأولى نسميها الجنجايفال بلين اللي هي تكون قريبة على الجنجبة. المنطقة الثانية نسميها الانسايزال بلين اللي راح تكون قريبة على الانسايزال edge. It should result in sufficient space 1.5 قلنا احنا to accommodate both الميتال and porcelain. إذن الشرط الأول إنه نسوي two plane reduction على labial surface of the anterior teeth gingival plane والincisal plane. هسه راح نحكي ونقول شنو سبب إنه نسوي two plane ما نسوي one plane. النقطة الثانية إنه الريدكشن مالتي لازم يكون 1.5 ملم حتى شنو أضمن السبيس الكافي أو enough space للميتال and porcelain بلين. إيش راح يصير عندي هنا؟ راح يصير مو conservative reduction، راح يصير traumatic reduction. راح ناخذ من التوث أكثر وراح نسوي damage للبلب exposure للبلب. فهاي الادفانتج مال إنه نسوي two plane reduction. الانسايزال قلنا احنا اللابيال سيرفيس ريدكشن راح نقسم الى انسايزال بلين وجنجايفال بلين. الانسايزال بلين ايضا نخليه الدبث اورينتيشن جروف 3 بالدبث 1.5 ملم، وبعدين نسوي ريدكشن للتو ستراكشر between depth orientation groups. البير اللي نستخدمه هو الفلات اند تيبر بير، يستخدم بالعملية الريدكشن. الجنجايفال بلين أيضا نسوي 3 depth orientation group بالدبث اللي حددناه 1.5 الجنجايفال part of the labial surface to the long يكون parallel للong axis of the tooth. نخلي الدبث orientation group الأول بالcenter and one in each medial and distal transitional line angle. بعدين نسوي reduction للtooth structure اللي بين الدبث orientation groups، ونستخدم نفس البير اللي هو الفلات end should be used to create shoulder finishing line. اللابيال surface قلنا شرطة أو فرقة إنه لازم عندي enough space أسوي reduction كافي حتى يضمن لي إنه يصير space كافي للميتال وللبورسلين. الشرط الثاني باللابيال surface reduction إنه نسوي reduction two plane incisal plane وجنجايفال plane. شنو فائدة إنه نسوي two plane reduction؟ حكينا الفوائد. شلون نسوي two plane reduction؟ راح نفصل التوث إلى قسمين incisal plane، نسوي 3 depth orientation grooves على depth 1.5. الابليكيشن مال البير أو إنه أنا شلون أخلي البير على الانسايزال بلين، راح أخليه حسب الانكلينيشن مال الانسايزال surface.
الجنجايفال بلين نفس الفكرة أيضا. الدبث اورينتيشن جروفز 3 جروفات نخليهم، بعدين نشيل التوث ستراكشر اللي بيناتهم. بس الابليكيشن هنا راح يختلف. ابليكيشن مال البير راح يكون parallel لللونج اكسس اوف ذا توث. بالانسايزر بلين سوينا او خلينا البير حسب الانكلينيشن مال السيرفس. هنا لا، بالجنجايفال بلين راح نخليه موازي لللونج اكسس اوف ذا توث. البير اللي نستخدمه هو الفلات اند حتى ينطيني الشولدر فينيشينج لاين. اللينجوال ريدكشن نقسم أيضا اللينجوال سيرفيس إلى السنجنوم اريا ريدكشن وإلى اللونج أو اللينجوال اكزيال ريدكشن. أيضا نسوي depth orientation groups 7 ملم بالسنتر، وبعدين نستخدم بير نسميه السمول wheel diamond bear to remove the tooth structure. أيضا اللينجوال اكزيال ريدكشن نسوي depth orientation groups. الدبث هنا راح يكون نص مليم parallel لللونج axis of the tooth. Rounded end taper bears use to reduce area using the same angle to creating chamfer finishing line. إذن صار عندي 2 finishing line للبورسلين fused to metal. First finishing line shoulder على اليمين على الليبيال سيرفيس. ليش استخدمنا الشولدر finishing line على الليبيال سيرفيس بينما استخدمنا chamfer finishing line على اللينجوال سيرفيس؟ السبب هو كالآتي. استخدمنا الشامفر باللينجوال سيرفيس لأن ما أحتاج سبيس كافي للبورسلين وللمتال مثل ما أحتاجه بالليبيال سيرفيس. هناك عامل الأستاتيك كلش مهم. حتى أنطي سبيس كافي والتكنيشن ينطيني كراون الأستاتيك مالته عالي، لازم أضمن له فينيشينج لاين عريض حتى يكون مناسب للتو ماتيريالز. هنا الشامفر فينيشينج لاين حتى نكون أكثر تحفظي أو نكون more conservative ما ناخذ من التوث هواية، راح نستخدم الشامفر. إذا سألت سؤال هل نقدر نستخدم الشولدر فينيشينج لاين باللينجوال سيرفيس؟ نعم، نقدر نستخدم الشولدر فينيشينج لاين باللينجوال سيرفيس، بس احنا الشامفر يكون أكثر conservative للتوث ستراكشر. البورسلين فيوست ميتال للبوستيريور تيث نفس البرنسبل اللي استخدمناها عملية البريبريشن للفول ميتال نستخدمها للبورسلين، ما عدا أنه يكون deep reduction in the area that covered by both metal and ceramic. 1.5 يكون reduction على non-functional، 2 مليمتر على الفاكشنال كاسب، والفيشل ريدكشن يكون من 1.5 تقريبا 1.2 إلى 1.5 مليمتر. الفول ميتالز with acrylic facing اكو نوع من الكراونز او البريدجات يستخدمون فول ميتال ما عدا البوكال سيرفيس او البوكال سيرفيس او الفيشل سيرفيس يسوون له covered by acrylic materials حتى ينطون نوع من الاستاتيك. It is full metal crown have labial or buccal surface covered by tooth colored acrylic resin material. هو يسوي لي combination للstrength of the metal and accuracy of the full metal and a cosmetic effect of the tooth color acrylic resin material. هو يكون less expensive than porcelain fused metal. هنا الفائدة يكون أقل تكلفة من البورسلين fused to metal. البريبريشن مالته نفس الفكرة البريبريشن مال البورسلين fused to metal. deep facial reduction على البوكال surface حتى شنو يضمن لي enough space for
metal and facing material. finishing line راح يكون shoulder with bevel labially أو buccally on chamfer أو knife edge for other surface. When the aesthetic is critical, the subgingival position of the finishing line is recommended. هاي نقطة مهمة. إذا الاستاتيك كان critical يعني عامل الاستاتيك يكون مهم، فشنو نوع الفينيشنج لاين حسب البوزيشن راح يكون subgingival. احنا قلنا الفينيشنج لاين حسب البوزيشن كم نوع عندنا subgingival finishing line، وعندنا supra gingival الفينيشنج لاين يكون فوق اللثة، وعندنا finishing line with the level of the gingiva. three classification حسب الكلاسيفيكيشن مال الماتيريال اللي هو الكومبليت سيراميك كراون أو نسميه all ceramic crown أو all ceramic restoration اللي هو most aesthetically restoration أو most aesthetically crown، بسبب أنه no metal under structure to block light and transmission. شنو الفرق الرئيسي؟ انه الفرق ما عندي ميتال مثل البورسلين فيوز تو ميتال، ما عندي ميتال مثل الفول ميتال كراون، فهنا ما راح يصير عندي بلوك للعملية ترانسميشن مال اللايت، لذلك راح تكون translucency of the all ceramic restoration راح تكون عالية، راح ينطيني more natural appearance. يعني راح يكون more aesthetic more natural appearance more translucency بسبب عدم وجود الميتال. الانديكيشن أول high aesthetic requirement. إذا عندي patient يكون الاستاتيك ديماند مالته عالي، patient يرغب إنه يكون الأسنان مالته more natural appearance، راح نختار له ال all ceramic restoration. ال proximal caries أيضا indication. إذا عندي high proximal caries مثلا عندي high large أو large size class 3 composite restoration. الانديكيشن الثالث الاندودونتيكالي treated teeth، البيشنت مسوي له حشوات جذور ومسوي له post and core، هذا indication انه نسوي له all ceramic restoration. الانسايزال edge intact، حالة انه اذا كان عندي الانسايزال edge intact ايضا نقدر نسوي ال all ceramic restoration. والdistribution مال الاكلوزال لود نقطة مهمة، انه مو كل البيشنت نقدر نسوي له ال all ceramic restoration. ليش؟ ال all ceramic restoration this material is brittle material، مادة قابلة للكسر. إذا ما تأكدت أنه الإكلوزال لود ملائم، patient يكون ما عنده مشاكل بالإكلوجن، مشاكل بالإطباق، ما أقدر أسوي له البورسلين أو ال all ceramic restoration، لأن يؤدي إلى fracture بالكراون أو البريدج مالتي. patient هذا عنده example للإنديكيشن. هنا عندنا tooth مسوي له root canal حشوة جذر، ومسوي له core، هذا اللي نقصد به الكور and post، هذا الكور، وهذا البوست اللي هو راح يثبت لي الكور داخل القناة مال السن. أيضا هذا indication أنه نسوي له ال all ceramic restoration مال التوث. النقطة الثالثة حكينا عليها هي distribution of the occlusal load. إذا عندي occlusal load عالي، إذا عندي مشاكل بالإكلوجن مثل هاي الكيس كإكزامبل، واحدة من المشاكل الشائعة بالإكلوجن هاي الكيس احنا نسميها البروكسيزم patient اللي هو edge to edge. هنا يكون الإطباق مالته خطأ يؤدي إلى مشاكل بالإكلوجن وإلى occlusal load عالي
each case يصير contraindicated لل all ceramic restoration. يعني كسؤال إذا عندي هاي الكيس patient جانا للكلينيك أريد أسوي أستثك الأسنان each case راح نختار له شنو؟ نختار له porcelain fused to metal. ليش؟ لأن porcelain fused to metal قلنا بيها خاصية السترنث العالية اللي ناتجة من وجود الميتال. ما أقدر أستخدم له porcelain crown أو all ceramic restoration بسبب الماتيريال تكون brittle ما تتحمل الضغط الإكلوزال لود العالي. الcoronal tooth structure for support very short teeth. حالة very short teeth إذا ما عندي coronal tooth structure كافي إنه يسوي لي للسبورت السبورت للبورسلين crown أيضا راح تكون contra indication. edge to edge occlusion مثل ما قلنا هاي الصورة والبروكسيزم اللي هي أيضا واحدة من مشاكل الإكلوجن بسبب أنه يكون الضغط عالي أو occlusal load عالي على all ceramic restoration ويؤدي إلى الفراكشر. التوث preparation الريدكشن مال all ceramic crown راح يكون 1 ملم بالبوكال سيرفيس، 1 ملم على اللينجوال سيرفيس، 1.5 ملم على الانسايزال ايدج. الانسايزال reduction complete reduction of incisal edge should provide 1.5 إلى 2 ملم of clearance of incisal clearance للبورسلين and all mandibular movement. The flat end taper diamond burr use parallel للincisal inclination for posterior teeth 2 ملم occlusal clearance is needed and on all cusp. بالanterior teeth نسوي 1.5 reduction إلى 2 ملم، بالposterior teeth 2 ملم occlusal reduction. البير اللي نستخدمه هو الفلات end taper diamond burr. ليش نستخدم flat end؟ حتى ينطيني shoulder finishing line. labial facial reduction أيضا نفس فكرة البورسلين fused to metal، راح يكون two plane reduction. ليش two plane reduction؟ حكينا الأسباب وحكينا الادفانتج. two plane incisal plane gingival plane. lingual reduction أيضا راح نقسم إلى cingulum area reduction والlingual axial reduction. نفس فكرة الدبث البورسلين fused to metal، نفس الستيبس أو نفس البير ونفس الفينيشنج لاين اللي هو الشولدر. البورسلين fused to metal lingual surface شنو كان finishing line؟ كان شامفر. هنا نستخدم shoulder finishing line. Types of the finishing line used for porcelain crown أو all ceramic crown هو shoulder finishing line أو radial shoulder finishing line all around gingival finishing line. ليش نستخدم shoulder and radial shoulder؟ وليش نستخدم الفلات end taper finishing taper fisher bear؟ مثل ما قلنا الشولدر راح يضمن لي انه يكون السبيس كافي للماتيريالز. قلنا احنا بالبورسلين fused to metal ركزوا على هاي النقطة. بورسلين fused to metal نستخدم الشولدر حتى ينطيني سبيس للماتيريالز او للتو ماتيريال اللي هي البورسلين and metal. زين ليش نستخدم بالall ceramic crown shoulder finishing line مع انه هي one materials؟ عندي هنا فقط البورسلين او عندي هنا فقط السيراميك. السبب انه البورسلين او السيراميك هي brittle material تحتاج الى thickness كافي حتى تقاوم الاكلوزال فورس او الماستيكيشن
force، لذلك أضطر إنه أسوي shoulder finishing. الأكريليك نوع عندي من الكراون اللي هو الأكريليك جاكيت كراون. هنا يكون totally made from the tooth colored acrylic materials. acrylic material هي واحدة من الماتيريال اللي تستخدم كأستاتيك ماتيريال بسبب الكلر اند الشيد مالتها. هنا واحدة من البروبرتيز تكون poor adaptation is a great disadvantage of acrylic crown. يكون ال coefficient of thermal expansion مالتها عالي. الأكريليك جاكيت كراون يستخدم treatment of selected patient، مثلا young patient أو patient اللي نسوي له other type of the crown restoration are planned but delay. يعني مثلا احنا نخطط انه نسوي له سيراميك او نخطط نسوي له بورسلين فيوز متر، بس راح يكون التريتمنت مالته يتأخر. فهنا راح نشتغل الأكريليك جاكيت كراون كتمبرري crown restoration. Most of the time الأكريليك جاكيت crown use as temporary crown. The preparation of the tooth is basically the same as the porcelain crown. نفس ال reduction مال ال ceramic crown. Disadvantage will poor marginal fitness. النهايات أو الحواف ثباتيتها تكون ضعيفة. البور تشو ريسبونس يسبب لي مشاكل، خاصة مشاكل الجنجيفايتس والبريدنتايتس، التهاب اللثة. discoloration with time التصبغات ويا الوقت للأكريليك جاكيت كراون. واللوز اوف كونتور بسبب الوير easily. لو سوينا مقارنة بسيطة بين البورسلين fused metal and all ceramic restoration حسب الماتيريال، حسب الريدكشن، حسب الفينيشينج لاين. الماتيريالز البورسلين fused metal راح يكون two materials metal and porcelain. all ceramic راح يكون just ceramic or just porcelain. reduction البورسلين fused metal راح يكون الفيشل أو البوكال أو الليبيال سيرفيس الريدكشن مالته 1.5 حتى أضمن إنه أسوي سبيس للتو ماتيريالز. بقية السيرفيسات اللي هن اللينجوال والبروكسيمال راح تكون 1 مليم. الأول سيراميك كراون لا، راح يكون 1 مليم all around، يعني على كل السيرفيس راح يكون 1 مليم لأن عندي ماتيريال واحدة. الفينيشينج لاين بالبورسلين فيوزد ميتال راح يكون شولدر على البوكال سيرفيس عن شامفر on other surface. all ceramic crown الفينيشينج لاين مالته راح يكون شولدر all around، يعني شولدر على كل السيرفسات. البير اللي راح استخدمه بالبورسلين فيوزد ميتال استخدم الفلات اند and rounded end. بالأول سيراميك راح استخدم الفلات اند بيرز.